suis tombée sous le charme. اسمع، c'était un mariage d'amour là. غشاء هبط على عينيا، ما قطعت العباد اقرب الناس ليا باش ما نسمعهمش على خاطره. c'était راجل، c'était العبد، عبد نعشقه، عبد نحبه، عبد عمري ما كنت نهار نوصل نتصور اللي انا باش نتغدر بالطريقة هذه. وتحسب رايك انت عمره ما حبك؟ اللي يخون يحب. تعديت بمرحلة صعيبه، ما عرفتش شو نعمل، ما عرفتش شكون نتوجه، ما عرفتش شو نعمل، خفت من الفضيحه، خفت من العباد، خفت من الشميته. بعد قلت ليه اللهم لا شميته، هذه الناس حاجة تنجم تصير على اي وهن كان. انا ما بكيتش ولا دمعه هبطت كان كي تفتحت الحكاية وقريت les messages نتاع العباد وشفت قداش الناس ورايا. c'est là où j'ai pleuré، j'ai pleuré de joie. ما عندكش فكرة قداش ندمت اللي مت في ولاد مفيد. لا بالكش نطلع حي من بعد. كيف طحت من dixième étage؟ طايره ما طايره ما طايره ولا لا، عندي الحل. ما كنت هبطت فوق الكرهبه ولا لا ومت هكا ولا لا؟ صحيح. ومن بعد تعمل اكثر يا حمامه طارت طارت. والصبابة ولوا بندية، أوه بندية. قبل ما نعرفها انا كانت عارضة ازياء معروفة، لكن انا فرحان برشا اللي خرجت الموهبة اللي فيها، موهبة التمثيل. سعيد جدا باستقبال مرام بن عزيزة. مرحبا مرحبا. اسمعني، انا غرت منك، vraiment tu as eu de très très belles vacances صيف السنة. Merci. ما خليت حتى شيء في قلبك، معناتها نتبعوا فيك على انستغرام، défoulement، تفرهيده totale. Il le fallait. Il le fallait. بعد اللي تعديناه الكل، معناتها نجمت تنسى ولا لا بالخروج والدوران وكذا ولا؟ تنسى. معناتها الاجواء معناتها نجمت تفرغ مخك ولا؟ تنسى ليه، mais tu essaies de passer à autre chose، كهو tu es obligé يا اخي، ما يموت حد على حد. الفرحة اللي ريتك فيها والجو وال ambiance والشيخات وكل واحد، on dirait que c'était un peu exagéré. Non, pas du معناتها tout. c'est pour effacer، نحب ننسى، راني لاباس، راني On a لاباس. toujours vu Maram, là c'est la joie de vivre. يعني, comme tu me connais, avec mes voyages, mes sorties, ma habla, يعني, ça a toujours été le cas. Donc ما فماش علاش. Mais c'est vrai que j'étais dans le besoin et surtout de changer de cap, de changer d'air et d'être avec mes amis surtout. Voilà. باهي، عندنا une série de photos، خلينا نشوفوا التصويره الاولى. Alors التصويره الاولى سيدي مجرق، وقتاش هذا؟ في اول الصيف، في جوان؟ يا هكا 29 juillet. 29. وقت اللي مرام رجعت حيه وتتنفس. عملتوا camping؟ شو عملتوا غير؟ ديما en fait انا je fais des campings، كل مرة في بقعه، حمام غزيز، كاب سيرات، سيدي مشرق aussi. D'accord. Donc التصويره اللي بعدها؟ كراميلو. آه. نبوسو برشا parce que je le remercie beaucoup. لا ساعة، خلينا نفسروا اللي هذايا. هذايا اسمع، كيما يقولوا ولاد مفيدة، simple ami. هذايا c'est non، c'est best ami، ça c'est اي لا لا، معناتها مش صديق بالمعنى. لا لا، يعرفوا العباد شكون كراميل بالنسبة ليا. اه، يعرفوا العباد كراميل. اي bien sûr. تعرفوا انتم كراميل؟ لا، c'est un ancien ami كراميل. c'est un ancien، معناتها وقف معاك وهزك moral وكل واحد. برشا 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 برشا، vraiment نبوسو برشا et je lui dis vraiment merci كراميل. ميرسي كراميل. شعنا بعد كراميل؟ نقول الحقيقة نتاع ربي، انا لا لا. Tu l'as liké؟ اي، عجبتني على très belle، معناتها ما نعرفش لوين لا كيفاش لا علاش، mais en tout cas la photo elle est très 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 réussie. وين عملت هذه التصوير؟ هذا في بيزا هكا، لا هذا في برشلونه. معناتها شو tu l'as posée ولا خافت بالزهر هكاك جات مزيانه؟ ما لا معناتها والله on dirait une photo de pro، حتى الضوء وكذا وكذا. En fait, je l'ai travaillé. Tout ce qui est derrière, c'était pas comme ça. C'était juste un miroir derrière. Et moi, je l'ai retravaillé. نتاع الشكل وكل واحد. Oui, oui. وين ماشية aussi. حضرت لها etc. Donc c'est à la Maram, c'est pas. C'est à la Maram. كل واحد وكيفاش، كي يبدا واحد عنده مشكل كبير هكايا تنصحوا انه يعمل voyage يبدل الجو ولا لا؟ كان يقدر، oui bien sûr، علاش لا؟ يا جميع voyage حتى في بلاده. moi je voyage في بلادي من بقعة لبقعه، من بحر لبحر، donc oui. Donc. الحكاية بدات في les fans. انا باش نحكي du côté des fans نتاعك اللي يحبوك واللي يتبعوا فيك qui sont très nombreux. قداش عندك من followers على انستغرام تو؟ 1.7، bientôt 1.8 je crois. معناتها presque bientôt 2 ملايين معناتها يمكن. لاحظوا انه من شهر جوان عملت nettoyage نتاع برشا تصاور. Monsieur Propre تعدى. Monsieur Propre تعدى، التصاور نتاع السيد الكل تنحاو. معناتها c'est في جوان on va dire اللي انت قررت باش تنحي تصاور، اما نتصور اللي المشاكل بداو قبل جوان. Oui, effectivement. وقتاش بديت تشم فيها؟ Ça a commencé, c'était durant le tournage وقت نحن نصوروا مع بعضنا d'ailleurs. Ça a commencé, mais. ساعة وقت اللي نصوروا احنا في ال tournage، si tu me permets de raconter. هو جا. Il se permet de venir. جا وعادي معناتها وقعد. Je n'ai jamais rien montré. J'étais vraiment perdue، مانيش فاهمه روحي مع التصوير نتاع il fallait que je gère، خاطر عندي خدمة في رمضان وعندي ال restaurant à gérer، puis j'avais شقاقة العيد، يعني كنت فيش عندي فيش لاهية. من بعد شيء بدا يهبط عليا كل بطاطا. وهو c'est un beau garçon معناتها مزيان معناتها وكيف. C'est son atout de travail en fait, le physique et le c'est Je suis tombée sous le charme. اسمع، c'était un mariage d'amour. يعني نعرف، اما اللي نعرفه انا انت مرام ماكش معناتها، je le dis très gentiment راهو، de manière très positive، معناتها انت ماضيه، معناتها ما يعديوهاش عليك très facilement. والله هذايا c'est une idée الناس الكل تقولها وانا مش فهمتها شنيا. بالعكس، je suis très spontanée، انا je suis quelqu'un de très sentimental et très spontanée، اما spontanée et ماضيه ça ne ما يعديوهاش عليك facilement، non؟ اجا نقول لك، تحب نحكيو تو ندخلوا في الموضوع، اش معناها يعديوش عليا؟ Là je te parle d'une personne professionnelle يعني qui te fait une sorte d'hypnose، de manipulation. الشيء هذايا bien sûr mais مش من الاول تنجم تشلق به، يعني انا انسانه يعني حساسه. انسانه طبيعيه، يغزر الحليل وكذا. إيه، انا اول عرسي والاشهر اللي من بعد وكل، الحقيقة ما ريت حتى شيء خايب منه، حتى شيء. Je n'ai rien vu de mal، c'était un bon mari، je l'aimais، je pensais qu'il m'aimait، je sais pas، il s'est avéré que non، ولا avec tout ce qui se passe actuellement. يحكيوا انه معناتها وقت اللي عرست انت، يحكيوا اللي السيد هذا عنده امكانيات كبيرة ياسر ولاباس عليه على الاخر. العباد تحكي. اي، معناتها فما برتمانات مزيانين في باريس، عملت عرس مضخم على الاخر معناتها في الموريس في فرنسا، c'est pas شنو؟ شنو نسأل بعضنا ولا؟ علاش؟ عملت عرس الموريس، mais tu connais يعني les détails toi aussi، les médias aussi، يعني c'est avéré que عرسي même pas خالص، يعني le Meurice en lui-même ils ont يعني fait un procès ولا je sais pas، apparemment là je l'ai su توا يعني. قلب الموريس؟ Apparemment, oui. بالحق عرسك مش خالص معناتها؟ Apparemment, le Meurice شاكين يعني انا on m'a envoyé un mail، on a trouvé parce que في ال compte Instagram نتاعي عندي l'adresse Gmail نتاعي، j'ai reçu un email de la directrice. العشاء هذاك و les gens وكذا وكذا وكل شيء هذاك الكل ماهوش خالص؟ يعني انا هذه حاجة حتى كي سمعتها قبل الحقيقة ما تجيش المخي نتاع impossible. كذبت انا برشا حاجات كذبت عليهم، هذيك نيتي وين جيت. باهي، تحيل عليك حاجة مع الموريس quand même مش ساهل. C'est pas possible، c'est impossible، mais c'est le cas. C'est vraiment le cas. يعني moi j'en parle d'une personne pro. يعني انت تعرف دارهم وكل، عنده اخواته وعائلته وكل؟ نعرف امه، je connais son beau-père اللي جاو خطبوني يعني واخته. C'est tout، ou quelques son cousin في غرومبيليا ولا كهو. Je connais pas، il a pas d'amis. Il n'a pas de famille كبيرة، je connais que la mère. خطبوني في العرس. احنا كيف حكينا انا وياك مرة قلت لي il est dans le cuivre، معناتها في النحاس يخدم. C'est ce que في هذيك شنو في بالي يخدم. وطلع بالحق في النحاس هو يخدم ولا لا؟ طلع trafic اخر apparemment. اللي هو شنو؟ اللي هو يخشخشيت هذا يحط على هذا، donc اللي هو يقلب في العبيد، يعني شنو؟ نحب نفهم كيفاش يقلب. انا فهمت انت كيفاش يا اخي، شنو كل ما يقلب يعرس؟ Non. ما عرسش هو قبل، في عرس هو قبل؟ في باليش عرس انا قبل. لا، معناتها نحكي لك شنو l'arnaque نتاعو، شنو هي معناتها بخلاف مرام بن عزيزه اللي عرس بها، il a arnaqué de la manière la plus قذرة possible. Mais il y a des victimes avant moi déjà. كيفاش؟ Il y a des victimes avant moi، يعني ça s'est procédé apparemment même. معناتها il est مثلا j'étais avertie. مختص في البنات. J'étais même avertie de son ex انا par exemple قبل. Je ما نصدقيش خاطر je me dis في بالك مغياره منك. وكذا وكل، donc خاطر شدت صحيح وطولت وفي نهار وليلة تقلبت، c'est pas normal. يعني البارح كنت حبه واليوم تسفيه، ما تجيش الحكاية، donc j'ai pas accepté. سمعت من اقرب الناس ليا قبل عرسي، كلموا ماما، كلموا خويا، et غشاء هبط على عينيا، ما قطعت العباد اقرب الناس ليا باش ما نسمعهمش على خاطره، و j'ai pas cru. يعني الناس الكل تعرف في ال société نتاعنا malheureusement ديما العباد تشتم في بعضنا، هذاك بيه وعليه وهذيك بها وعليها. قلت انت كيف نقعد انا نتبع؟ وانا bien sûr un personnage public لازم باش يلقاو فيا الفضا، donc ça va être comme ça. mais العباد ما تحبش على هنايا قلت donc، mais j'avais tort، j'avais tort. وقتاش بديت هكا تشم شويه، تشم فيها شوية الامور، معناتها des trucs louches هكايا شويه، بعد قداش وقت؟ فيفري. وانتم قداش عندكم عرسين؟ مازلنا كي عملنا عام عرس، مازلنا جونفي عملت عام عرس. شنو هو ال déclic معناتها؟ déclic c'est حكاية فلوس، c'est استغل صحابي باش ياخذ فلوس، فما ياسر une demande d'argent من عندي، فما حاجات ماهمش des choses qui sont pas normales du tout. يعني عندي صحابي تمثل، برشا من عباد من صحابي تمسوا، يعني نتاع بديت نتبع ونتبع وين entre-temps مهمشه وخليت الوقت. يعني كنت باش نطلق من février dernier. خاطر من فيفري؟ من février. déjà دخلت في طلاق؟ كنت باش، خاطر وقتها je commençais، عرفت كي اللي ديما يحكيوا لي نسمعوا فلت، كنت وقتها je commençais à chercher et à fouiner et à vraiment réaliser la chose، on dirait كنت ايش نقول لك، c'est quelqu'un qui joue très très bien son jeu. C'est-à-dire انا حطني في كيفاش نقولوها، يعني سكر عليا انا pendant un moment. عام عرس انا قعدت، ما قعدتش 4 سنين ولا 5 سنين. في العام هذاك بعدت على العباد الكل، لا اصحاب لا حتى عائلتي. قلت لك يجي اعمل émission ما حبيتش. قلت لي اعمل الاولى ومن بعد الثانيه. والثانية ما حبيتش، قلت لي لا. بعدت، يعني tout refus. والله il avait son bref. اه صار منه هو اللي ما جيتش معناها؟ genre مش منه هو، mais c'était de l'influence، يعني نسمع كلامه ياسر. يعني صم بكم عمي فهم لا يبصرون. كنت يعني اللطف شنو، كي بعدت وبديت نشلق وبعدت مشيت شهر وحدي فرنسا في فيفري، وبديت وبداو المشاكل وبدا ex وبدا هذا يكلم وبداو الحاجات يتفضحوا وكل شيء. لا ça c'était plus possible، يعني نتاع حتى لين تمسيت انا اكثر وحده في الناس الكل حاليا. Tu parles en général. Je parle en général, je parle de moi humainement, je parle de moi matériellement. C'était pas يعني راجلي راه نتاع c'était une personne que j'aimais beaucoup. يعني c'était راجلي، c'était العبد، عبد نعشقه، عبد نحبه، عبد عمري ما كنت نهار نوصل نتصور اللي انا باش نتغدر بالطريقة هذه. ما تحسب رايك انت عمره ما حبك؟ اللي يخون يحب؟ je pense pas. اللي يتحايل ويخون، يعني لا يزيد منها خيانة زوجيه وتحايل، يعني c'est pas évident. الحمد لله كي ترشقت هي الحكايه، ترشقت وقت اللي انا بديت نتنفس وبديت نرجع. يعني انا نقول لك راهو راجل ما كنتش نصور حال باش نبدا قاعدة معاك في الكرسي اليوم نحكي على الموضوع هذا. معناتها انت télé ما فماش un passage télé وين ما شكرتش فيه. شوفهم الكل، les trois اللي تعديهم اللي عرس، فماش un passage. واليوم يعايروا بيك، واليوم يعايروا فيك. باش يعايروني ما نتصورش. انا لا يد عملت ولا ساق عملت. انا نقعد مرام بن عزيزه، انا بنيت روحي وحدي من لا شيء ونقعد راسي عالي. لا كليت فلوس عباد، لا قلبت عباد، لا ظلمت، لا غدرت، لا حتى شيء. اللي نعرفه انا فما une histoire de compte en commun اللي انتوما صابين فيه فلوسكم الزوز، هو مشى فرغوا. باهي، بخلاف non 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 non، c'est pas comme ça du tout. مش هكاك؟ c'est pas كيفاش c'est ça. توا هي المصيبة انه هو ما عادش موجود، يعني حاليا. انت ما تعرفش عليه حتى وين هو تو؟ ما نعرفش، يعني بالميديا، يعني نعرف، يعني العباد تبعث لي في التصاور وكل شيء، ما نسمع بيه. وين؟ كنت انا مثلا في برشلونه، سمعت بيه في برشلونه، مشيت لبيزا يا اخي جا لبيزا. اه يصيف وشيخ. هو معناتها هو صح. لا معناتها مازال عايش، معناتها ايبيزا وكل. la conscience tranquille et tout، et c'était juste pour me pourrir la vie peut-être، mais non، jamais tu n'y arriveras jamais. اكبر غلطه في حياتي c'était ce compte conjoint en fait. غلطة حياتي، je sais pas، le mariage c'est ça، c'est la vie commune. انت جيت طفل محلاه. C'est là, c'est la vie commune, c'est une personne que j'aimais, c'est la personne avec qui je voulais fonder une famille. يعني c'était عبد نحبه على الاخر، يعني نتاع c'était une vraie، c'est un mariage d'amour، c'est tout. المشكلة نتاع حياتي هي هذا le compte conjoint اللي مشكلتي توا اللي هو مش موجود وانا توا نعاني فيه des chèques نتاع حاجات، مبالغ عمري ما كسبتها في حياتي. يعني انا les médias هبطوا 400 مليون، انا عمري ما كسبت 400 مليون. قد ما خدمت وقد ما عملت ما عنديش 400 مليون، الحقيقة نتاع ربي. على الكذب ان شاء الله يا ربي نوصل نعملهم. فهمت. mais انا le montant اللي نحكيو عليه توا في les chèques اللي انت مطلوبه بهم dépasse fois 4 les 400 مليون. Donc معناتها 2 مليار دوات شيكات هو مسيبهم على ال compte نتاعكم انتوما، واللي انت مطالبه باش ان شاء الله القضاء، ان شاء الله القضاء يكون في الحق وكهو. يفهم. ان شاء الله انا نتعهد بالقضاء، وان شاء الله القضاء يكون في الحق وكهو. يعني ما je suis dans une situation actuellement، je sais pas، ان شاء الله القضاء يقوم، انا عندي ثقة فيه وان شاء الله يكون. في il était question باش تجيبوا صغار؟ Bien sûr, j'en voulais, mais c'est normal. وهو معناتها يحب، تحس ولا؟ يحب على الاخر، راهو. معناتها كان وارد اليوم انه عندك صغير منه؟ كنت نجم نكون عندي صغير منه. معناتها هو يحب، ما عندوش مشكل. يحب، c'est ce qu'il voulait jusqu'à la dernière minute. يعني السيد راهو عنده، سمعت اللي عنده شكون، مش سمعت، يعني عندي، يعني توا c'est confirmé، وقت اللي معاه، وقت ال tournage نتاعنا وكل، et avec ça يعني il avait une double vie. راهو il faut être fou pour faire ça، راهو c'est pas possible. شوي خاطر شوي. Quand tu l'as vu؟ انا ريتو وظهر لي محلاه، مع الحقيقة نتاع ربي. ظهر لي les apparences sont souvent trompeuses et l'habit ne fait pas le moine. اي لا لا، متفقين. معناتها الحقيقة معناتها انا باش نقول اللي ريتو طفل مذخم. الناس الكل هذاك، الناس الكل، عائلتي، اصحابي. يتكلم مليح كذا، وحكينا على برشا حاجات. و حتى حد ما ينجم يلومني يقول لي علاش. agréable en plus، معناتها il est très agréable وكذا. محلاه، يعني انا فرحانة كي يخرج معايا في بقعة ولا، à part que c'est mon mari، فرحانة بيه، يعني à part que je l'aimais aussi، فرحانة بيه، يعني نتاع ينورني كيما نقولوا. انا فهمت le côté double vie، يشوف في نساء اخرين، خيانة زوجيه وكذا، ça c'est un classique، مش مشكل، malheureusement c'est un classique. اما اللي مانيش فاهمه، معناتها اللي نحب نفهمه انا، est-ce que فما de l'intelligence في القلب نتاعو، فما ذكاء والا قلبه بدائيه؟ ما نعرفش، على خاطر قلب صحابي. كيفاش قلبهم؟ ما فهمتش. ايش نقول لك، انا ما نحبش ندخل في les détails، متعهده بالقضاء كما قلت لك، فما حاجات بالحق ما نحبش نحكي فيهم جمله. est-ce que حبك برسمي ولا حسب رايك؟ اسالوا ترى خاطر الكاميرا تبعث لك message. اسمع، تحس شوية quand même، معناتها je pense شو يستحق اوسكار كونس كان عمرك. شنو حبني نتاع انا حياته، مش حبني، هذاك هو اللي يهبلك، هذاك هو اللي ومش يمثل. معناتها تحس. انا نقول لك انا ممثلة يعني ونشم، يعني يحبني، يعشقني، يشمني، je suis tout pour lui، يعني c'est نتاع. وصارت il y a eu une confrontation، مواجهة ما بيناتكم باش حكيتوا في الموضوع، ولا est-ce que tu as eu l'occasion باش تحكي معاه؟ Depuis que les problèmes ils ont commencé، هو يقول راني انا مانيش قلاب، راني باش نرجع، راني باش نرجع، وصبرت على هذاك. انا من فيفري قبل جوان صبرت ال période هذيك، قلت خاطر بحق، خاطر كي باش نطلق وقتها باش نتردوا العباد الكل. هذا اللي ما فهمونيش في العباد، هما حد ما سمع كان هكا quelques-uns، mais قلت كي باش نطلق وقتها، ما باش نطلق، يعني كل واحد يمشي على روحه، ولا c'est-à-dire نخرجوا الناس الكل يدينا على كيفاه يدنا على راسنا. Donc صبرت للعلاقة الزوجية نتاعي، après tout c'est humain، وصبرت للمشاكل، صبرت معاه غادي ونزيد هرتك الصبر اللي عملته غادي من les chèques زادوا طرش. معناتها وقت اللي انت استنيت، العباد فهموك كانك انت متواطئه معاه؟ ما فهمتش، كانوا يفهموا اللي يحبوا، يعني يفهموا اللي يحبوا، مش فاهمين فاش انا متورطة اصلا. وانا je ne suis pas le genre à raconter mes problèmes، je ne raconte pas يعني، et chacun assume sa responsabilité، entière responsabilité. يعني انا ما ضربت حد على يدي باش قلت له اعطي ولا اخر مرة حكيت معاه ايش حكيتوا؟ كيفاش اخر conversation؟ باش يخلص العباد. اي، قال لك ne t'inquiète pas. ديما باش يخلص العباد، باش نقدوا كذا. باش يخلص، اخر مرة باش يخلص العباد. قاعدة تحاول تكلموا معناتها؟ Non, on n'est pas en contact du tout. Pour essayer de باش تلقى حل ولا لا؟ لا، معناتها القى توا ما عادش فيها شيء. انا كنت باش نمشي في بين ساقين. انا راني j'ai traîné، نتسمى j'ai beaucoup traîné. Je vais pas dire que ça m'a fait du bien et du mal، j'aurais pas dû traîner، يعني حتى par rapport للعباد والقانون ولا اللي تحب. يعني moi je suis passée par une période هذيك اللي انا مانيش موجودة فيها، à part تصاور، j'étais très mal، صعيبة ياسر، يعني تعديت بمرحلة صعيبه، ما عرفتش شنو نعمل، ما عرفتش شكون نتوجه، ما عرفتش شنو نعمل. خفت من الفضيحه، خفت من العباد، خفت من الشميته. بعد قلت ليه، اللهم لا شميته، هذيا الناس حاجة تنجم تصير على اي كان، اي امراة، اي منصب هي تكون، اي علاقات تكون عندها، اي اسم كان يكون عندها، كان تنجم تصير لها اي حاجه. Donc ما تمهمشت، وبعد قلت ليه، غرقت، بديت je commençais في dépression، مسكر على روحي، ما فماش ريحتي. كيما تقول l'avocate نتاعي هيفا حشوش، نوجه تحية d'ailleurs، اللي la dépression c'est le sport des riches. مرام، قوم فيق على روحك. يعني كي خرجت للبرا، c'est là وين زدت قويت. J'aurais dû خرجت depuis juin للبرا وحكيت وتقابلت مع العباد وبديت نفض في مشاكلي tout simplement، parce que là ça m'a beaucoup aidée، ça m'a vraiment beaucoup aidée. ماذا بك كان هو يرجع توا ويخلص العباد الكل وي s'excuse et puis tu te dis ما طلعتش غلطه فيه، c'était juste un mauvais. انا خاطر نحسك حبيته بالحق وانت تحكي، معناتها ماذا بيك لو كان توا يجي يقول مرام voilà باش نرجع فلوس العباد وراني غلطت وسامحني وترجع، ما تنجم ترجع؟ انا صبرت برشا وكليت برشا. هو عام وكل في الكل. لا لا، شو مشاكل كيما هكا العام باش يعديه يا سامي عايشك. يا اخي من الاول. لا لا لا، الكلمات من الاول وانا نعدي ونعفس ونعمل وذن سمعت وذن ما سمعتش. قلت لك قطعت اقرب الناس ليا على خاطر كلامهم اليوم طلع صحيح، مادام ما خلصت c'est que طلع صحيح tout simplement. و اجا خلص العباد، مش ليانا، ليك انت، على اسمك، على اسم امك وعلى اسم بوك وعلى اسم عائلتك، لشرفك يعني tout simplement. عائلته en contact معاهم؟ معناتها حاولت؟ لا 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 لا، ما وقف معايا حد. ما حاولتش تتصل بهم ولا حاجه؟ حاولت من الاول mais on m'a rejetée. قال الام قالت انا ما نتحملش المسؤوليه. J'ai compris qu'ils sont habitués, ils en ont marre apparemment de ces problèmes, voilà, je sais pas. هو على ما يبدو فما تصويره هبطت على انستغرام نهار العيد، هي اللي شعلت الحكاية الكل. تراه كان يوريونا التصويره القلايه. شنو هي حكاية القلايه؟ العيد قداش عنده؟ مش برشا، العيد الكبير تو. Voilà, moi ça fait يعني ça fait 3 mois اللي العباد تبعث لي في des messages تاع فلقط نتاع الهوني matin et soir، ما يسالوني كان على راجلك، راجلك وين، راجلك وين. كان هو اسمه نادي، راجلك وين، راجلك وين. نهارتها c'était après 3 mois بعد اللي عشت والصدمه، le choc والتعب et برشا. نهارتها واحدة بعثت لي قالت لي راجلك وين، وانا مازلت كي صورت القلايه اللي طيبتها ماما، tellement فدوني حطيت ال message نتاعها وقلت لها عملت قلايه راجلي. C'était de l'humour، c'était de l'humour، voilà، c'était de l'humour، c'était vraiment de l'humour. Et bam، le lendemain يهبطوا les articles. العباد عندهم الاخبار من قبل. انا ماشية البلدية وقتها ولا ماشية للمحكمه، في الراديو يحكيوا على حكايات وحاجات نسمع فيهم انا في الميديا على عباد وعلى قضايا وعلى imagine راني وين كنت، وين عايشه، وينك يا مرام نتاع وينك. L'amour est aveugle الخلق. Oui apparemment، mais الحمد لله، des fois الحمد لله ربي كي يبتلي عبد c'est que يحبوا العبد هذاك ولازم يفيقوا. وراضيه بالشيء اللي صاير لي، راضية ومقتنعه 100%. Donc توا tu es en justice، رافعه قضايا؟ Bien sûr. و هذه النتيجة نتاع اللي صاير يعني. اي، اما هو في الطبيعة ما نعرفوش وين معناتها. في الطبيعة هو فرنساوي. معناتها في تونس ما ينجمش يكون موجود في تونس حاليا. هو معناتها passeport français. Donc يدور. وين ينجم يدور حاليا يعني، خاطر في تونس. وانت معناتها بديت في ال procédure نتاع طلاق انت ولا؟ عندي جلسه bientôt. عندك جلسه bientôt. باش تطلق في فرنسا ولا في تونس؟ انا طلبت طلاق في تونس. وانت معرسه في فرنسا؟ ايه، في فرنسا. فهمت. في فرنسا. وفي الموزمبيق حاب نطلق معناتها. ما هذه النتيجة نتاع الشيء اللي عملوه هو. انا ما رقدتش، قمت وقلت نحب نطلق. انا j'étais à la hauteur de cette relation malgré اللي صار الكل. J'étais toujours là، j'étais forte، j'étais là، j'étais سند اللي ساعات استحق له وقلت له ما يسالش. Mais تغدرني وتعمل لي كيما هكا، نحاسبك بالقضاء ونحاسبك وما نسيبك لما. باهي، مرام، tu es une pro de la com و tu communiques très très bien والله، و en plus موهوبه من عند ربي، على خاطر ماكش قريتها ما بالخشم، تعرف حتى عندي الخشم. حتى خير من العباد اللي قارين. كي خشمك عندي الخشم. لا، انا عندي معناتها عندك un message، على خاطر par rapport الروبه نتاع عرسك والروبه اللي لابستها. Tu es très intelligent. Il y a comme un petit message. Ah, tu es très intelligent. Il y a comme un petit message. Juste que j'étais بطبوطة أكثر niveau. ما هو هذاك اللي هنا. هذيك لهنا، هذه الروبه اللي قلبت الدنيا. اسمعني، معناتها الحب اعمى لدرجة وانك تلبس روبه كيما هكا في عرسك؟ bah tu me connais، كيما جيتك لابسه مريول كيفها اليوم juste. لا علاش مش كيف كيف؟ اسمع، مش كيف كيف، باش اسمعني، انا راني ما نفهمش، تفهم انت خير مني. les goûts les couleurs. شوف، باش نجاوب جاوب واحد بركه. Ne se discute pas, mais je suis désolé. C'est ton avis. Je suis désolé, je trouve. Je suis désolé. Ce petit top احمر يفتق. C'est ton avis. وروبه العرس هذايا. نقول لك حاجه. C'était peut-être un détail, ça. Je sais pas. Voilà. Voilà. Je sais pas. اسمع اسمع، quand même. بعد نحيو التصوير هذا ساعة. نزقزقوا. J'étais heureuse là-bas. J'étais heureuse وقتها. التصويره اللي انت تحب تنحيها، انا وقتها فرحانة على الاخر. باهي، واليوم روبا روبا. باهي، واليوم tu es dans quel état d'esprit اليوم؟ باهي، واليوم؟ اليوم كيفاش؟ ربي عطاني نعمه، والله العظيم نقولها، ربي عطاني نعمتين نقول. الاولى اللي هي الضحكه، والثانية اللي هي النسيان ونتعداو. معناتها juste حاجة صغيره، معناتها tu n'es pas un peu dans le déni؟ ما تحب تقول لا ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل، وانت عندك مشكل من الاخر. ما يمكنش que tu es un peu المشكل هنا نحكي. لا لا لا، معناتها تحب تقول اللي ما تمسيتش، ما تمس، لاباس وباش نتجاوز وكذا وكذا، وانت من داخل تغلي معناتها. مانيش نغلي، انا tellement le choc il était fort qu'à un certain moment tu sais, tu deviens immunisé, tu deviens blanc, tu es là, tu n'es pas là ساعات. mais انا عندي ناس ورايا سامي، c'est ça ma force. علاش انا فرحانه؟ انا ما بكيتش ولا دمعه هبطت كان كي تفتحت الحكاية وقريت les messages نتاع العباد وشفت قداش الناس ورايا. c'est là où j'ai pleuré, j'ai pleuré de joie. Je te jure, j'ai vraiment pleuré de joie. C'est ce qui m'arrive راهو الناس قداش طلعت تحبني. ساعات يقول لك في الدنيا هذايا c'est un mal pour un bien. Oui, c'est un mal pour un bien. انا عرفت اللي ورايا جيش، مش ورايا واحد ولا اثنين ولا ثلاثة، ورايا جيش. انا كي مشيت للمحكمة il y a 3 semaines، دخلت المحكمة، راهو المحامين يعنقوا ويبوسوا فيا، ما نعرفهمش، يقولوا لي مرام احنا معاك، مرام راك قوية، راهو c'est fort. يعني نمشي في الشارع، البارح باش نروح ب ma nièce من بقعة من وين تلعب وكل شيء، جاتني امرأة قالت لي نجم نعنقك ونبوسك؟ يعني c'est des choses qui ne t'arrivent pas toujours dans la vie. Et وين صاروا لي؟ على خاطر صارت لي مشكلة. Et je veux passer un message. نتعب، c'est humain، وتصدمت وتوجعت برشا، تقلقت ياسر. كي تبدا c'est un mariage d'amour وعبد حطيت ثقتك فيه وحبيته وتخلل داركم ويعني وكلام معاك كيفاش نقولوا الماء والمالح وكل شيء، c'est pas évident راهو. et c'est récent، مازلت كي عرست عندي عام سامي، ما عرستش عندي 10 سنين، مازلت new new كيما يقولوا. Mais ce qui ne tue pas rend plus fort, c'est clair. Mais il fallait que لازمني نخرج، لازمني نعاود نقوم، لازمني نقف على ساقايا ولازمني نكون قوية. Et c'est le message que je veux passer aux femmes tunisiennes et à toutes les femmes. تاع ما يموت حد على حد، والكلنا عندنا مشاكل وفي الهم vraiment الكلنا عندنا ما نختاروا، واللي صار اللي صار على العباد الكل، mais حتى حد ما يموت على حد، c'est tout. حتى حد ما يموت على حد. Mais donc يمكن مش توا، واحد لازم ساعة يتنفس شوية قبل، mais مازلت صغيرة بالكل مرام، donc. تعرف شنو النفس نتاعي انا؟ ايه. في حياتي الكل، à part ميمتي وخويا، عينيا ذوكم، خدمتي. انا خدمتي هي الكل. المراة اللي تخدم، صدقني هذا الكل تنجم ترميه وراها كي تكبش في خدمتها وديما تلهي روحها ب sport ها، بعيشتها، avec sa nature et ma joie de vivre, ال good vibes، وتقعد مع الناس الباهيه وتحكي ياسر مع روحها. انا ياسر نحكي مع روحي. يا اخي العباد في بالهم بيك انت خدامه على الاخر، tu es très sérieuse في الخدمه. Je suppose, oui. العباد، انا خدمتي هي اللي وقفتني على ساقايا. على خاطر sur انستغرام نشوفوا كان جو وكذا وكذا. توا اما انا لا لا لا، اما انا نعرفك في الخدمه، معناتها tu es quelqu'un de très sérieux, très معناتها الخدمة خدمة وكذا، tu prends tout au sérieux. معناتها العباد في بالهم ce côté sérieux. Je pense, oui. A priori, je pense, après 10 ans de carrière, je pense que oui. Moi, mon travail, c'est ma santé et je suis sûre, اللي يعرفوا وناس راتني مني ليها وناس ils ont partagé avec moi, que ça في ال restaurant نتاعي ولا في اي بقعة راوني، et كل حاجة بقعتها وريتني. Et on est fiers de ça tous les deux. Donc انا ملي عرست، je t'ai proposé une émission، قلت لي لا. Je t'ai proposé une deuxième، قلت لي لا. Donc توا je suppose que si je donc لا الحبايب يقول لي سامي خدمني توا انت. قول لي سامي يا مان لازمني نخدم، خدمني. قول لي بري. لازمني نخدم. قول لي سامي يا مان لازمني نخدم. لازمني نخدم باش نخدم وبديت نخدم. نخدموك يا سيدي. باش نخدموا مع بعضنا. باهي اسمعني، قال لك ما فماش وانت تعرف خير مني حاجة qui relaxe mieux que le yoga. Ah oui, certainement. On va faire une séance de yoga. مرام بن عزيزه باش ترخي اعصابها تعمل في اليوغا air، اسمه هكا ولا لا؟ يوغا air شنو يعني؟ انا نعرف le yoga du rire، لكن اللي يبداو يضحكوا. اليوغا air شنو يعمل مرام؟ C'est le cas aussi en fait كي تقعد اغزرك شهر مني اول مرة سيني فيه. يوغا air كي تقعد 20 minutes مسكر في l'hamac هذايا، ça veut dire اللي انت ارتحت ساعتين في بدنك، donc فهمتك. Ça te fait mais vraiment beaucoup de. وفما باهي اسمعني، ابدا انت يعمل في شنو يتسميو؟ C'est des positions, des postures. Ce que tu veux, c'est des postures. Des postures نتاع اليوغا air، وانا باش نبدا نسال فيك. مرام بن عزيزه، هل ترى مازلت تمن بال coup de foudre؟ دقيقة ساعة نركح روحي شوية. Bien sûr. ها؟ Bien sûr. تنجم اعطيني posture على ال question. ما نجمش ندور روحي خاطر باش يحلى مليح. Voilà. Ça va؟ مازلت تامن بال coup de foudre ولا؟ Bien sûr، حياتي هي coup de foudre يعني. حياتك هي بيدها coup de foudre، باهي. مازلت لو كان تتعرف على شخص تحبه باش تهبط تتصاورك على انستغرام انت وياها؟ Plus jamais. Plus jamais. توبا. مرام تتمن بالعين زعما، يمكن خذاوك بالعين؟ نمن بالعين ويمكن عين، اما faut pas se mentir، يعني c'est un مكتوب aussi. C'est un مكتوب. باهي. مرام تمنيت لو كان جبت منه صغير تقول عقيله راني ربحت حاجة ولا؟ نتمنى نجيب صغير mais مع ولد الحلال. Mais مع ولد الحلال، bravo, belle réponse. المرة الجاية ناوية تخدم مخك أكثر شوية من قلبك قبل ما تحب؟ Je ne changerai jamais, je serai toujours Maram Ben Aziza, la spontanée, celle qui aime, la joie de vivre. Non, jamais. باهي. نزيدك؟ ها؟ نزيدك. Posture ترى عملنا ال posture نتاع الختام، la plus compliquée. Bravo. Hop, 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 hop. Bravo madame. Merci. اسمعني. جيب اسمع هكا sympathique la tenue. اجا بحذا. اسمعني باش نقول لك حاجة وماكش باش تصدقني، على خاطر احنا وفات فما جماعة حمزة البلومي. Oui. Il y a un truc qui est assez spécial, tu vas pas me croire, mais كيما عملوا في برشا مرات جماعة حمزة البلومي ils ont commencé à enquêter عندهم مدة على السيد هذايا. C'est pas vrai. Je te promets باش يعملوا عليه une émission. C'est vrai. اي و déjà لقاو واحد تحايل عليه السيد المحترم نتاعك، ترى نستقبلوه. مرحبا. مرحبا. تفضل. سي مهدي النجار. مهدي؟ نجار. انت سمعت حكاية مرام قبيلة هكا ولا؟ انا سمعت حكاية مرام قبيلة وعشتها معاها، معناها نعرفها الوجيعه، ان شاء الله ربي يخلف عليك. فهمت؟ انا زاد معناتها شنو نقاط التشابه ما بين اللي عشته مرام واللي عشته انت؟ والله سي سامي ما يحس على الجمرة كان يعفس عليها. معناها واحد يخدم عمره الكل كذا وانا صاحبي بالكدا نعرفه من باريس من 2012، تعرفت عليه في dîner d'affaires كل، معناها دخلنا معناها مع بعضنا في برشا حاجات، دخل لداري وريته عائلتي وريته. انت تسكن في فرنسا ولا في تونس؟ انا مقيم في تونس، اما نمشي ونجي خاطر عندي société نتاع import export غادي في مارسي، puisque قريبه لل port، اما البيرو الكبير في باريس. سي سامي سعيد معناها. تعاشرنا بالكدا بالكدا مع بعضنا معناها. عمري ما كنت نجم نتصور انه باش يعمل حاجة كيف ما هذه معناها. نعرفوا اي لو كان معناتها شنو نقاط التشابه ما بين اللي صار لك انت واللي صار للمراة؟ زوز تهزوا لنا حوايج معناها. الحقيقة زوز تهزوا لنا معناها حاجات، معناها فما حاجات مهزوزين وكذا نحشم حتى في ال télé نقولها، حتى انا اول مرة نظهر normalement ما نظهرش. وقتاش انت صارت لك؟ نجم سامحني tu permets؟ bien sûr، عاد انت tu es mieux placée que moi bien sûr. c'est pas la bonne surprise. oui سامحني مهدي، mais c'était peut-être pas le moment. وليت نوكوك انا مش est-ce que هو حكى لك عليا ولا ما حكالكش عليا؟ ما نتصورش. مهدي نجار؟ مهدي نجار oui. jamais de la vie وراسك. مارسي. non، Marseille؟ هونغ كونغ نعرف. انت ما تعرفوش على الاقل وين تنجم تدلنا، خلينا نمشي ونحكيو معاه. مش في بالي معاك جماعة حمزة البلومي قاعدين يلوجوا وكل. الناس الكل قاعدين يلوجوا، الناس الكل قاعدين يلوجوا عليه فص من الحذاء. معناها ما كناش نتصوروا نهار معناها هو فاش سرق؟ مش مصدقه. chargeur تاع تليفون. سي سامي طلع نديم لا ملة السيد. بي اسمع، قول له ياخذ الكابل، قول له ياخذ الكابل ويعطيني الكعبوره على الاقل، جيت من غير كعبوره راني ندور. بي اسمع، شو اسمك انت؟ احمد سلطان خموري. احمد en tout cas bravo، tu es bon comédien vu que عديت على مرام qui est comédienne. عايش برافو. اسمعني توا انا numéro، اسمع باش علاش ما تروحش يا اخي؟ ما زميل كنت تنجموا تعملوا جنب تبكي جملة مرة معناها normal. خاطر عندي فما برشا زملاء هما زميل. هما برشا زملاء. تفجعت ما نعرفش، c'est une situation très bizarre. شنو ولا لا ولا لا على الاخر. désolée c'est باهي. قلت لي باش نعرس بيك. باهي اسمعني، احنا كل مرة في كل حلقة عندنا des numéros يجيونا من l'Ukraine، من ايطاليا، من امريكا. المرة هذه اولاد بلادنا من تونس، un très beau numéro tunisien. Bravo bravo. يا اخي انتم صغيرين ولا تظهروا صغيرين؟ احنا صغيرين. شو اسمك؟ سمر. سمر، قداش عمرك سمر؟ 21. 21. شو اسمك؟ امنه. قداش عمرك؟ 18 سنة. يا اخي مازالت فما l'école du cirque في تونس ولا؟ اي، مش l'école ذيك، فما Cirque de la rue Tunisie باباروني. فما une école. قداش عندكم اللي تاني؟ انا 9 سنين. 9 سنين quand même. وانت؟ انا ما عنديش برشا تو ملي دخلت معاهم. ما عندكش برشا. Mais là, doublement bravo. Bravo, البنات, c'était un très très beau numéro. يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. Ciao. اسمعني مرام، توا انت normalement بعد السيد المحترم نتاعك اللي مشى تولي تقول اللي بعده non؟ يقوي يساعده؟ اللي بعده يقوي يساعده، هكا ولا لا؟ Logiquement. C'est ce qu'on dit en général. اللي بعده شنو يا اخي باش تببص معناتها من بعد ما عليك كل شيء بالمكتوب. La vie continue. هكا ولا لا؟ La vie continue. مازلت صغيرة، مازلت نخدم على روحي، مازلت شيخه جامله. مالا مادامك انت تستنى في اللي بعده، او باش نعطيك انا un scoop، باش تخدم dans une émission اسمها اللي بعده. مش نفدك انا نحكي والله ورسمي نحكي معك جدي. مرام بن عزيز العام السنة معناتها bientôt ان شاء الله vous allez la trouver dans une émission اسمها اللي بعده. Que je t'embrasse, merci. اسمعني، واللي بعده يقوي يساعده. مرام بن عزيزة المدة الأخرى هبطت برشا غنايات وفات تعمل du playback، du lip-sync هكا، فبالتالي حبينا نشوفوها اش تعطي في ال lip-sync sur un vrai plateau. Diams, la boulette. بعد ديامس la boulette عندنا روبي. ميرسي فرح، ميرسي وميمة. اي جاي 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 جاي. اسمعني، اقعد مرام، شو نقول لك حاجة. كلمة لا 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 لا، كلمة الختام لمرام بن عزيزة باش تكون، وحضروا ال jingle بعد انا نكمل قد. مرام يا جبل ما يهزك ريحة.